السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ بالصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم حبيت نوجد معاكم تحضيرات رمضان، ربي يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والهنا إن شاء الله. هنا نبدأ نوجد معاكم les nuggets ولا الدجاج المقرمش. انا نفعوني بزاف التحضيرات اللي حضرتهم قبل رمضان، ان شاء الله يا ربي حتى نتوما ينفعوكم. وهنايا قطعت الدجاج نتاعي شرائح صغيرة ونديروا لهم une marinade. وهنايا درت عليهم مغرف صغيرة ثوم بودره، درت عليهم شوية فلفل كحل عينكم ميزانكم، شوية ملح voilà، وزدت عليهم شوية كمون. à peu près نص مغرف صغيرة، وزدت عليهم فلفل احمر شوية اكثر، à peu près مغرفه كبيرة. زدت عليهم نص مغرفه صغيرة زنجبيل، وبالطبع نزيدو شوية زيت الزيتون. هكا ندخل فيه la marinade مليح وندخلو الفريجيدير يقعد لي ساعة ساعة ونص باش la marinade هذيك تدخل فيه. انايا درت les corn flakes في sachet plastique وهرستهم شوية بيدي. في صحن وجدت فرينه، وفي الصحن الثاني درت فيه البيض، زوج بيضات. مرمغت ال poulet نتاعي في الفرينة ونزيدو في البيض، نزيدو في la chapelure. درت رقائق الذرة les corn flakes sans sucre. ونحطهم على ال papier cuisson sur un plateau. كملت ال poulet تاعي كامل voilà، نغطيهم وندخلهم في ال congélateur غتكونجلاو لي غير يحكموا غير رواحهم غير شوية ونخرجوهم. وهنايا نوجد معاكم poulet farci بالشكشوكه. درت شوية زيت في مقلة، درت عليها البصل تقلى شوية، زدت عليه فلفل حلو وشوية ثوم، ونخليهم يتقلاو حتى يذوب شوية هذاك البصل. نزيد عليه زوج ولا ثلاث حبات طماطم يتقلاو غير شوية، ما لازمش يطيب بزاف، يطيب برك نص طياب. نزيد عليهم شوية ملح وشوية فلفل كحل، نزيدو عليه مغرف طماطم مصبره. هنايا ال poulet تاعي غسلته وعقمته bien، درت فيه القارص، غسلته بالقارص، شليته وخليته يقطر. وهنايا نبداو نعمروه ب la farce. voilà هاد la farce نتاعي ما درتهاش حارة، on sait jamais يكونوا الاولاد صغار ولا واحد ما يشتيش الحار. واذا عندكم واحد يشتي الحار تقدروا ديروا فلفله تدخلوها كاملة في ال poulet تاعكم وتخيطوه. كما درت انا الدجاجة الثانية درت فيها فلفل، دخلت الفلفل فيها هكاك مع الشكشوكه. voilà نحكموا الخيط تاع المطبخ، نخيطو كامل الدجاجة نتاعنا، نزيدو نحكموا لها رجليها و les ailes، نخيطوهم كامل باش كي تجي تقلبيها في ال four تجيك سهلة. voilà نكملو كامل العملية تاع الخياطة. voilà نكملو الدجاجة الثانية، وهنايا نجو نديرو لهم une marinade. هنايا درت مغرفه هكاك صغيرة فلفل احمر، شوية كمون، مغرف صغير، نص مغرف صغيرة كمون. الملح ما نديرش parce que ندير les épices de poulet، les épices تاع الدجاج شوية شوية مالحين. Donc زدت في شوية فلفل كحل وشوية ثوم بودره، voilà، شوية زنجبيل وشوية كركم ومغرفه كبيرة تاع les épices تاع الدجاج، voilà. ونزيد زيت الزيتون. زيت الزيتون درت حوالي 3 مغارف كبار، voilà. خلطها شوية ونزيد فيها نص عصير حبه قارص ونخلطوا la marinade نتاعنا واجدة. نديروا la marinade نتاعنا على هذاك الدجاج ونحكوه كامل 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 sur les côtés كامل بيدينا. ندخلوا هذيك la marinade في الدجاج مليح هكا باش يدخلها كامل. ونزيد الدجاجة الثانية حتى هي c'est la même chose، voilà. وهنايا نجيب des sacs congélation، ندخلهم في les sacs congélation هذوك الكبار 3 لتر، les sacs تاع 3 لتر c'est suffisant، voilà. كي ندخلها في les sacs congélation نقفل عليها مليح ونخليها في الفريجيدير تقعد لي au moins ساعة ساعتين باش تدخل هذيك la marinade كامل تدخل في الدجاجة قبل ما تكونجلا. اذا دخلناها directement ال congélateur la marinade نتاعنا تكونجلا facilement، في ساعة تكونجلا وما تدخلش في الدجاج. Donc نخلوها شوية في الفريجيدير باش تتشرب هذيك la marinade مليح، après وندخلوها في ال congélateur، voilà. والدجاج نتاعنا واجد. اللي شتي يدير الدجاج العشية يخمم واش ندير، hop الدجاج ينحي الدجاجة يديرها directement في ال four بلا ما ديكونجليها، ديكونجلا وطيب لك ساعة ونص طيب لك، يعني ما شاء الله. Voilà. ودروك خواتاتي حبيت ندير ال poulet نوجدو، ندير به شاورما ولا ندير به les tacos، les mini tacos في رمضان، ولا même تقدروا ديروا به البطبوط، تعمروا به ديروا حشوه تاع البطبوط، voilà. قطعته في الطول وزدت له des lamelles هكا، des lamelles صغار. وهنايا كملنا الدجاج نتاعنا. نديروا la marinade، نديروا مغرف كركم صغيرة، مغرف صغيرة كزبر يابس، نص مغرف زنجبيل، زدت فيه شوية قرفه، وزدت مغرف من الكاري ولا الكوري، زدت مغرف صغيرة فلفل احمر، وزدت شوية مغرف صغيرة ثوم بودره، شوية كمون، شوية فلفل كحل، شوية ملح، وثلاث مغارف زيت زيتون. واللي يحب يزيد شوية من القرنفل يكون مرحي، انا ما كانش عندي ما درتوش، mais vous pouvez le rajouter. نخلطوا la marinade نتاعنا كامل ونحطوا الدجاج اللي قطعناه من قبل، نخلطو في la marinade، دخلوه كامل مليح باش تدخل هذيك la marinade فيه، voilà. ونغطوه بالفيلم وندخلوه الفريجيدير مدة ساعة ساعة ونص هكاك باش تدخل la marinade مليح. نخرجوه ونديروه في les sacs congélation، voilà. انا قسمته على 3، كل وحده تقسم على حسب الكمية اللي حبت تستعملها. وحده هكا في رمضان يديسيدي يدير des mini شاورما ولا des mini tacos، ولا يلقى اللحم تاعو واجد ب la sauce بكل شيء. Franchement انا جربتهم هذو كامل، جربتهم ما شاء الله، عاونوني بالبزاف، surtout للمرأة العاملة اللي تخدم، اللي تدخل عيانة ولا عندها الولاد تقريهم. وحنايا كي ندخلوا الكوزينة نقعدوا toute l'après-midi، العشية كامل في الكوزينة، donc نوضروا بزاف الوقت. Voilà les nuggets نتاعي خرجتهم من ال congélateur، راهم تكونجلاو، حكموا bien، حكموا رواحهم. ونديروهم في les sacs congélation، des sacs صغار ولا des sacs كبار ولا في les barquettes، كل وحده والاختيار نتاعها. De toute façon même درتيهم في ال sac congélation الكبير تنحي بالحبه، ما تلصقولكش، donc تنحي بالحبه الكمية اللي تحبي تستعمليها. Voilà، كملت كامل الكمية نتاعي. هاهم ليكم، franchement ما شاء الله، ان شاء الله تجربوهم وما تندموش عليهم. هنايا حكمت 1 كيلو تاع صدر الدجاج، قطعته ورحيته باش ندير به ال roulé. ال roulé اللي نديرو به طاجين الرخام ولا ديروه ب la sauce champignons ولا كيما تحبوا، التقديم يبقى اختياري. درت هنايا 8 ولا 9 فرماج بيض، ديروا La Vache qui rit ولا Kiri. قطعت فيه المعدنوس، درت pas mal quand même، كمية لاباس بها. زدت عليه شوية ملح وشوية فلفل كحل ومغرفه صغيرة عمرتها كركم ومغرفه صغيرة عمرتها كزبر يابس ومرحي، مغرفه كبيرة تاع la moutarde، ونخلطوا la crème نتاعنا ب la crème liquide. La crème liquide هي تبقى اختيارية على حساب، ماشي اختيارية سمحوا لي، هي تبقى عينك هي ميزانك، تخلطي حتى تلقيها la crème تاعنا تجي طرية، تجي crémeuse باش نقدروا ندهنوا بها ال roulé. هنايا حكمت ال papier cuisson، درت عليه شوية زيت ودهنته كامل بال pinceau هكا، ونحكم نصف الكمية تاع الدجاج نحلو كامل على هذيك الورقة بالزيت، تجينا ساهله. Voilà، par contre دهنوا يديكم شوية بالزيت باش تسهل لكم الخدمة. Voilà، دهنوا بالزيت وحلوا شوية شوية حتى تكملوا كامل الورقة تاعكم تعمروها، ماشي تعمروها كامل mais ça dépend la quantité تاع ال poulet اللي درتوه. Voilà، انا جاتني كيما هكا، تسمى نص كيلو جاني سوا سوا. نزيد ندهن الورقة الثانية باش ندير فيها نحل فيها اللحم. Voilà، حتى هو غير بشوية شوية حتى تكملوا كامل تحلوه. Faut faire attention juste les centimètres تاع ال carré تاع اللحم يجي la même chose تاع ال carré تاع الدجاج باش كي تحطوا يجيكم سوا سوا. Voilà، غير بالسياسة شوية شوية نهزو اللحم هكاك بال papier تاعو ونحطوه على الدجاج غير بالسياس. Voilà، تستفوه هكا بيديكم شوية شوية باش تجيكم même اذا كان شوية خشين ولا la moitié خشين la moitié رقيق يجيكم كامل سوا سوا. واللي يحب يضغط عليها شوية بال rouleau تاع la pâtisserie. وهنايا كي نكملو كامل نطلو عليه نصف الكمية تاع كريمة الفرماج، نطلوها partout. Voilà، تطلوها بالمغرف ولا بيدكم، انا جاتني سهلة باليد خير. دهنوها كامل وتبداو ترولوه غير شوية شوية، ترولوه وتنحو ال papier en même temps باش ما تنساوش ترولو عليه. Voilà، غير شوية شوية حتى تكملوه كامل. هنايا في الوسط جاني شوية خشين، donc استفوه هكا شوية بيديكم باش يجي سما يجي ال roulé نتاعكم الكل كيف كيف. نزيدو في ورق الالومنيوم. Voilà، ونزيرو على les côtés bien. وهنايا كملت ال roulé الاول ونزيد معكم ال roulé الثاني ان شاء الله. وما قلت لكمش ال roulé كيما هكا يدير لكم au moins 10 personnes. هنا كملت معاكم تحضيرات اليوم، والتحضيرات الباقية نديرها في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما عليا غير نقول لكم تبقاو على خير.